بمشاركة مندوبي الحارات ورؤساء مربعات الدائرة السابعة، انطلقت يوم أمس أعمال الحملة التوعوية حول دفع ضرائب السكن وحث المواطنين على دفع الضرائب. تقرير فاطمة داود اللحامر. اللقاء الذي جمع عمدة بلدية الدائرة السابعة مع مناديب الحارات ورؤساء المربعات جاء من أجل مناقشة الآراء والأفكار حول نقطتين لا تقل إحداهما عن الأخرى، وهما كيفية دفع ضريبة السكن سنوياً ودفع رسوم خدمات النظافة شهرياً. وخلال اللقاء أدلى كل من المناديب ورؤساء المربعات بآرائهم عن المشاكل التي تواجههم من قبل المواطنين، كعدم ثقتهم بالبلدية وأن كل الضرائب التي تجمع لا تدخل في خزينتها، وحتى إذا جمعت لا تنصب أعمالها في تقديم الخدمات اللازمة لهم. فعلا أثناء النقاش تعرفنا للكثير من المتطلبات والقضايا التي تهمنا، والسبب الذي أدى إلى عدم دفع المواطنين للضرائب، وأيضا نحن بينا لهم هذه الضرائب التي تجمع، عرفناهم بأن الأموال التي تؤخذ عن طريق الضرائب لها مجال مناسب لها. منذ أن فرضت ضريبة السكن ورسوم خدمات النظافة على المواطنين، تم إخطار رؤساء المربعات ومناديب الحارات أكثر من مرة حول جمعها، إلا أن كل المحاولات باءت بالفشل. فمنذ بداية العام الجاري لم تتحصل البلدية على أي ضريبة حسب مداخلات المسؤولين، ولإنجاح هذه العملية لا بد من الشفافية في جمع الضرائب بمقابل الحصول على خدمات حسب الدخل الموفود إلى البلدية. قدم اليوم عمدة بلدية الدائرة الثانية حديثاً صحفياً بمقر البلدية، بيّن فيه كيفية تنظيم عمل الدراجات النارية بالدائرة، وذلك من أجل سلامة أصحابها من المخاطر. جزء من حديثه. هنا أمر من غوفرنير قالوا أي ما كوميندا مش أورغانيزي كرندومان هنا اجتمعنا في بقى غوفرنير هناك أنير الأشرة مير وانتانا أمور أمشي أي ما مير يمشي في القرمين هذو ينزم الدمان هذو سينا فيش تنين فيش وايدة فيش أنا أنا يدر كاسم فيش أنت يعرفة ياتوك الدمان ده ياتوك فلان ولا تنا فلان ده انتو لو نمرو أنا لو فلان يسولو فيش أنا ده كاسم نعرف فلان فلان ده موتور نو ده نمرو أنا انتو لو بني مراك فيش أنا انكاجما فيش أنا انكاجما يعني مسؤولية همية مسؤولية وشيلة أنا نخير من دمان ده خرار أنا أقوم أقول بتبيتا نخير نخير كل خرار أنا أقوم من أقوم برا أنا ما نقول صار كان السوداء في مسألة أنا مسألة أنا مسألة أنا كل دمان كله ما نقول مسألة أقوم عند مسألة أنا أني عند مسألة أنا وأقوم على حمينة ما أدري أقوم كأي حمينة مثلاً أقوم أقول فكر شافك كل دمان نزومنا عشان أنتوا كلكم خيمة